السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم عالم الأعشاب. عندك دهون بالكرش، عندك دهون بالأرداف، عندك دهون أسفل البطن، عندك دهون بالأفخاذ تريدين توخريها، ما تعرفين شلون. دورتي هواي منحفات كلها كذب، ما لقيتي أي منحف ينزل لك اياها. اليوم أقدم لك منحف وضمان أول 10 أيام ما شفتي فرق على جسمك تراسليني، فلوسك كلها ترجع لك. الهالقد أنا واثق من منحفي. المنحف هو الدرامز الغني عن التعريف. أولا الدرامز قاطع شهية وكذلك حارق للدهون، يعني دهون أسفل البطن اللي مدمرتك هذا يحرق لك اياهم. اليوم منحفنا عشبي، يحتوي على مواد عشبية بدون أي أضرار جانبية. يجي الباكيت بهالشكل هذا، داخله بهالشكل هذا يجي داخله 2 أشرطة من هذا، كل شريط يحتوي على 16 كبسولة ب 36 كبسولة. اليوم منحفنا قاطع شهية، حارق دهون، ومدمر للبطن والخصر والأرداف، يعني يخلي لك دهون أسفل البطن تموع. اليوم المنحف الدرامز توافر بعالم الأعشاب. تحياتي لكم.